الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم خصوصا على أولهم وأفضلهم بالتحقيق سيدنا أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى أمير الناطق بالصدق والصواب سيدنا أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان سيدنا أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب سيدنا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه وعلى عميه الشريفين بين الناس سيدنا الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى سائر الصحابة والتابعين إلى يوم الدين.